السلام عليكم. اليوم قررت نبان بوجهي، ماشي حيت واصل، حيت تعبت نبقى ساكت. بزاف د الناس يشوفوا الفيديوهات ديالي ولكن ما عارفينيش شكون انا. ولكن حاب نقول لكم حاجة وحده، حتى انا كنت ضايع بحالكم، كنت كنفيق وما عارفش علاش، كنقرا وكنخدم وما عارفش علاش، ولكن حاس براسي فارغ. كنشوف الناس طالعين وانا كنسول راسي علاش باقي واقف في بلاصتي، وكنسول راسي واش المشكل فيا. كان كيجي عليا النهار كنضحك قدام الناس، ولكن بوحدي كنطيح. ما كنتش ضعيف ولكن كنت تعبان، وهذا فرق كبير. ما تبدل والو في نهاري، غير بدلت واحد الحاجة. حبست نسمع كلام الناس وبديت نسمع كلام راسي، وبديت تنخدم على راسي واخا كون كان غير بشوية. الا كنتي دابا كتشوف هاد الفيديو حاس براسك ضايع، راك انت ماشي بوحدك، وما خاصكش تكون قوي اليوم، غير خاصك ما تستسلمش. ما نقولش ليك حياتك غادي تبدل غدا، ولكن كنقول لك الا ما بديتيش اليوم راه ما عمرك غادي تبدا. الا حسيتي براسك في هذا الكلام كتب ليا في الكومونتيرات، وغادي نبقى نهضر معاكم بصراحة وبدون تصنع، حيت انا مازال في الطريق. طريق صعيب ولكن ماشي مستحيل. باش نكونوا صريحين، اصعب حاجة هي تبدا.